إن الوحدة الأساسية في المقياس الإنجليزي هي الإنش أي البوصة. لقياس مواد أطول من البوصة يستخدم المقياس الإنجليزي القدم، الياردة، والميل. يساوي القدم الواحد 12 بوصة، وتساوي الياردة الواحدة 3 أقدام أو 36 بوصة، ويساوي الميل الواحد 5280 قدما. يستخدم الميكانيكيون 3 أدوات قياس شائعة هي مسطرة جيب 6 بوصة، وشريط القياس الذي يتراوح طوله بين 6 إلى 50 قدما. يبلغ طول المسطرة القياسية 12 بوصة، وكل بوصة مقسمة إلى كسور بواسطة خطوط وتسمى تدريجات. تقسم خطوط التدريج في هذه المسطرة البوصة إلى 16 جزءا. للمساعدة في قراءة هذه المسطرة يختلف طول خطوط التدريج. لاحظ ذلك بين طرف المسطرة وعلامة البوصة. تكون علامة البوصة الخط الأول. إن خط التدريج الذي يلي في الطول هو الخط الذي يقسم الوجه إلى نصفين، والخط الذي يلي في الطول هو الخط الذي يقسم البوصة إلى أرباع، ويستمر هذا التدرج حتى الخط الأقصر الذي يقسم الوجه إلى 16 جزءا. يتم استخدام الكسر لتمثيل أجزاء البوصة، والكسر عبارة عن رقمين أحدهما فوق الآخر ويفصل بينهما خط، وهذا الكسر هو 1/2. يسمى الرقم الموجود فوق الخط بسط، ويسمى الرقم الموجود أسفل الخط مقام. يمثل المقام عدد الأجزاء المتساوية التي يتم تقسيم البوصة بموجبها. قد يكون المقام هنا 2، حيث أن البوصة قد تم تقسيمها إلى جزئين متساويين. يبلغ طول هذا المسمار أحد الجزئين المتساويين من البوصة، يبلغ طوله نصف بوصة. إذا أخذنا نفس البوصة وقسمناها إلى 4 أجزاء متساوية، فإن كل جزء يمثل ربع البوصة. بالنسبة لهذه الكسور الجديدة للبوصة يكون المقام 4، نظرا لأنه تم تقسيم البوصة إلى 4 أجزاء متساوية. يصل مقاس فتحة هذا المفتاح إلى 3 من الكسور ال4 المتساوية للبوصة، بمعنى 3/4 البوصة. يصل مقاس فتحة المفتاح إلى 2 من 4 أجزاء متساوية للبوصة، وتمثل أو تكتب 2/4. لاحظ أن 2/4 هي نفس 1/2. تشتمل معظم كتيبات الصيانة والخدمة على أبعاد كسرية مثل 16
32 و64 للبوصة الواحدة. لتحديد طول قطعة ما، أولا حدد عدد البوصات التي تبلغها على المسطرة وسجل الرقم، ثم لاحظ طول خط التدرج الذي تنتهي عنده هذه القطعة. في هذه الحالة تنتهي القطعة عند خط يمثل الأثمان، لذا فإن المقام هو 8. ثم احسب جميع خطوط التدريج للطول المساوي لها أو أطول، وذلك من خط البوصة الآخر وحتى طرف القطعة. سجل هذا الرقم في البسط الطرف العلوي. قد يكون الطول الإجمالي لقطعة 3 البوصة 3 عدد صحيح و1/8 من البوصة. كم طول هذه القطعة؟ إذا كان جوابك 3 و3/8 البوصة فهو صحيح. إن طول هذه القطعة يزيد عن 3 بوصات كاملة، لذلك سجل 3. ويبلغ طولها 3 خطوط تدريج أخرى أو أطول. يوجد 8 خطوط تدريج بهذا الطول أو أطول من البوصة الكاملة، لذلك يتم تسجيل طول القطعة هكذا، ويقرأ 3 و3/8 البوصة. كم طول هذه القطعة؟ إذا كان جوابك 3 عدد صحيح و9/16 بوصة فإنه صحيح. إن طول هذه القطعة أكثر من 3 بوصات كاملة، لذلك نسجل 3. يصل طولها 9 خطوط تدريج من هذا الطول أو أطول. يوجد 16 خط تدريج لهذا الطول أو أطول في البوصة الكاملة، لذلك يمكن تسجيل طول القطعة هكذا، وتقرأ 3 بوصات و9/16 من البوصة. أثناء قيامك بأخذ مقاسات لن تكون دائما محظوظا كما كنا هنا. ستقوم أحيانا بقياس قطعة لا تقع بالضبط على خط التدريج، بل تقع بين خطين، وفي هذه الحالة فإن الطريقة الصحيحة هي احتساب التدريج الأقرب للقطعة. رسومات الورشة تعطى عموما بأجزاء عشرية من البوصة، وبدلا من تغيير الكسور العادية إلى كسور عشرية، من الأسهل استعمال مسطرة تحتوي على تقسيمات عشرية. السلم العلوي مدرج بأجزاء عشرية، أي 10 من البوصة، والسلم السفلي بأجزاء مئوية، أي 100 من البوصة. حدد موقع المسافة 2/10 من البوصة على السلم العلوي بعد تقسيمتين عشريتين. حدد موقع المسافة 1 صحيح و35% من البوصة بعد تقسيمة 1 بوصة. بالإضافة إلى 3 تدريجات عشرية و5 تدريجات 1/100. ما هو طول هذا القياس مستخدما
السلم المئوي 1/100. الطول هو 2 عدد صحيح و7/100 من البوصة. يؤدي التمرين والممارسة إلى الإتقان، ولكي تصبح بارعا في القياس فإنك تحتاج إلى التمرين والممارسة على القياس. صحيحة للقدمة ذات الورنية. تستخدم القدمة ذات الورنية من أجل القياسات الدقيقة، كما يتم استخدامها لتدقيق قياس أطوال الأجزاء والمسافات بين الثقوب والعمق والأقطار الداخلية والخارجية. إن القدم ذات الورنية ليست بدقة الميكرومتر في القياس، ولكن يمكن استخدامها لقياس مجموعة مختلفة الطول والعرض في قطع الشغل. تعتبر القدمة ذات الورنية أداة أساسية في كل ورشة من ورش الميكانيكا. للقدمة ذات الورنية فك ثابت في الإطار، وفك آخر متحرك ينزلق بطول الإطار. هذا الإطار عبارة عن قطعة معدنية بالغة الدقة تسمى ذراع. يمكن ضبط المسافة بين الفكين بشكل دقيق من الصفر إلى أي درجة قياس بالمليمتر، ولكن في حدود طول الذراع. يوجد على الذراع مقياس مدرج رئيسي بالمليمترات، وكل تدريجة من هذا المقياس تساوي 1 مليمتر، وكل 10 تدريجات مرقمة بالتسلسل تساوي 10 مليمتر، و20 20 مليمتر، و30 مليمتر، و40 مليمتر، وهكذا حتى نهاية طول الذراع. وهذا يسمح بقراءة المليمترات مباشرة. تلاحظ على مقياس الورنية المنزلق أنه تم ترقيم 4 خطوط أي تدريجات بالتسلسل: 1 في 10 مليمتر، 2 في 10 مليمتر، و3 في 10 مليمتر إلى آخره، أي ما مجموعه 10 أجزاء من 100. لقد تم تدريج مقياس الورنية المنزلق إلى 20 جزءا متساويا، كل جزء منها يميل نصف مليمتر. لاحظ أنه يوجد على المقياس 10 تدريجات مرقمة فقط.
تكون الكثير من القدمات ذات الورنية مدرجة بنوعين من أنظمة القياس على المقياس الرئيسي لها، وحيث أننا نتعلم قراءة المليمترات انظر فقط مقياس المليمترات. اقرأ المليمترات الموجودة بين تدريجة خط الصفر على المقياس الرئيسي وتدريجة الصفر على مقياس الورنية. هناك ملاحظة: يجب عند قراءة القدم ذات الورنية أن تقرأ من تدريجة الصفر للمقياس المنزلق. لاحظ عدم القراءة من حافة الفك المنزلق. لقد رأينا هنا 41 تدريجة مليمتر موضحة بين الأصفار. ثم تجد التدريج على مقياس الورنية المنزلق التي تتراصف تماما مع خط آخر في المقياس الرئيسي. إن قيمتها بالمئة من المليمتر، إذ تساوي 65 من المليمتر. اجمع قراءات المقياس الرئيسي. كانت قراءة المقياس الرئيسي 41 مليمتر، وكانت قراءة المقياس المنزلق 65 مليمتر. لذلك يكون مجموع القياس 41 عدد صحيح و65 مليمتر. يوضح المقياس الرئيسي 42 تدريجة مليمترية بين الأصفار في المقياسين. يوجد في مقياس الورنية المنزلق خط يتراصف تماما مع الخط الموجود في المقياس الرئيسي. إن هذا الخط أي التدريجة يساوي 45 في المئة مليمتر، أي 45 جزء من 100. وبجمع القراءتين مع بعضهما البعض تحصل على مجموع 42 عدد صحيح و45 من 100 مليمتر. دعنا هذه المرة نجرب واحدة أخرى. سجل القراءة من القدم ذات الورنية الظاهرة أمامك الآن. إذا كان جوابك 26 عدد صحيح و90 من 100 فهو صحيح. دعنا نجرب قراءة أخرى. سنقوم بإعادة ضبط القدمة ذات الورنية الآن. بعد أن تم إعادة ضبط القدم ذات الورنية انظر إليها جيدا. كم مليمتر عدد صحيح ترى؟ ما هي التدريجات أي الخطوط التي تتراصف مع بعضها؟ سجل ذلك الآن. ما هو المقياس الذي حصلت عليه؟ إن القراءة هي 31 عدد صحيح و85 من 100 مليمتر. إذا لم تكن هذه هي قراءتك راجع المدرب ليساعدك في ذلك.